السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في المقطع الماضي من مصارع الملوك تحدثنا عن السلطان ظهير الدين بابر، مؤسس المملكة المغولية في الهند، ووعدتكم أننا سنتحدث في هذه المرة عن جده الأول، جده الرابع، الذي كان أول من أسس المملكة التيمورية في بلاد ما وراء النهر وتوسع بها حتى شملت بقاعا كبيرة من العالم الإسلامي. سنتحدث عن المرحلة التي تلت سيطرة جنكيز خان على المشرق الإسلامي وتقاسم السلطة بين أولاده الأربعة جوكتاي وأوكتاي وغيرهم، إلى أن ظهر فارس كان لا يتمتع بأخلاق الفرسان. سنتحدث اليوم عن قصة هذا القائد الذي ولد في قرية تقع في بلاد ما وراء النهر قرب سمرقند في أوزبكستان حاليا، وشب على أفعال المغول، وكانت المغول أفعالهم تتلخص بالقتل والنهب والسرقة. كانت نفسيتهم متوحشة ومفترسة حقيقة يعني، وكانوا إذا سيطروا على قرية نهبوها ودمروها وأحرقوها. وعلى هذا نشأ هذا الفتى الذي شكل له عصابة أو مجموعة للسرقة، وكان يقطع الطريق وينزل البساتين ويسرق الماشية والماعز. وكان هذا الفتى لشدة بأسه وقوته ولشدة إجرامه وبطشه كان يسمى بالحديد، والحديد في لغتهم الأوزبكية تيمور، فكان اسمه تيمور، لقب بتيمور. وفي إحدى غزواته أو يعني هجومه على قطيع للماشية رماه أحد الرعاة بسهم في إقليم سيستان، وهو الآن سيستان في إيران قرب بلوچستان الإيرانية. رماه بسهم فأصابه في فخذه، فقطع أحد أوتار فخذه، مما تسبب له بعاهة دائمة، وكان يعرج في مشيه فلقب بالأعرج، وبالفارسية لانج. ولقب فيما بعد ذلك هذا القائد باسم تيمور لانج. تيمور لانج هذا تمكن بمساعدة هؤلاء الأنذال والعصابات التي كثرت في بلاد ما وراء النهر من السيطرة على سمرقند، حاضرة بلاد ما وراء النهر وحاضرة آسيا الوسطى وأوزبكستان. سمرقند، بالمناسبة هذه الكلمة تعني بالفارسية سكر الفواكه، سمرقند قند. وسيطر عليها واتخذها مقرا لعمليات التوسع، حتى أنه نصب عليها ملكا صوريا، وكان هو القائد العام للجيوش، وكان يطالب المدن المحيطة ومدن آسيا الوسطى وآسيا الصغرى في تركيا الآن، يطالبهم بالدعاء له على المنابر، ويطالبهم بصك العملة باسمه، حتى أنه مرة بعث إلى مدينة سواس في تركيا الآن، بعث له، وكان اسمه برهان الدين، بعث له بالرسل وقال وأمره أن يطبع صورته على النقد وأن يدعو له على المنابر. فقام أمير سواس هذا بقتل جميع الرسل الذين أرسلهم تيمور لانج. بعث أمير سواس إلى السلطان العثماني آنذاك في عام 800 هجرية تقريبا، 805 هجرية، السلطان العثماني بايزيد الساعقة. بعث له برسالة تفيده بأنه جاءته رسل من تيمور لانج وأنه قتل هؤلاء الرسل. أفاده السلطان بايزيد بأنه موافق على ما قام به. طبعا نحن لا نأخذ هذه القضية يعني بنظرة إيجابية. قتل الرسل ليست من شيمة الفرسان، وليست من شيمة العرب، وليست من شيمة المسلمين، وليست من شيمة صاحب أخلاق. الرسول في النهاية لا يقتل، وأول من سن هذه السنة في التاريخ الإسلامي هو مسيلمة الكذاب لعنة الله عليه. لكن أيا كان، فقد كان تيمور لانج صاحب رؤية توسعية قومية. هو كان يريد أن يؤسس إمبراطورية عظيمة على أساس قومي، إمبراطورية للمغول، ولم يكن هدفه هدفا إسلاميا. وكان تيمور لانج بالمناسبة يتبع المذهب الشيعي. شن تيمور لانج هجمة ساحقة على هذه المدينة التركية التي رفضت الانصياع له، وأحرقها ودمرها. ومن هناك بدأ بحملته التوسعية التي انطلق فيها إلى بلاد فارس، وانطلق فيها إلى بلاد العربية، وانطلق فيها باتجاه جورجيا، ووصل إلى غروزني، ووصل فيها إلى موسكو، وسيطر على كل هذه المساحة الواسعة الشاسعة الممتدة من دلهي إلى دمشق، إلى بعلبكة، إلى موسكو، إلى جورجيا، إلى أقصى خراسان. كانت إمبراطورية واسعة، أوسع إمبراطورية في عصرها.
لكن كيف أسس هذه الإمبراطورية؟ كان تيمور لنج رجلا دمويا، كان يظهر الإسلام لكنه كان يتبع العقيدة الشامانية التي تركها جنكيز خان، وهي عقيدة تؤمن بالأرواح، وكان لها منهج يسمى الياسا تركه جنكيز خان أيضا، وكان يتبعه ولا يتبع تعاليم الإسلام، رغم أنه كان يقيم الجمعة ويقيم الخطبات وكان يحضر الصلوات، لكنه لم يكن يقيم الإسلام أبدا، وكان رجلا قوميا مغوليا. حقيقة إن الصفحات والكتب والساعات لا تتسع لذكر وتلخيص إجرام هذا اللعين تيمور لنج. بدأ تيمور لنج حملاته بالتوسع في المدن المحيطة، فكان أن دخل خوارزم وبخارى. يعني خوارزم كان أن طلب من جنده طلبا بسيطا وأمرا صغيرا جدا، وكان التنفيذ واجبا. قال: لا أريد أن أرى ظلا يستظل به في خوارزم. لم يتركوا بيتا ولا مسجدا ولا حائطا ولا جدارا ولا شجرة إلا قطعوها وقتلوا الآلاف من أهالي خوارزم. وبعدها توجه إلى دلهي عاصمة الهند، دهلي. وفي دهلي يعني ارتكب فظائع تشيب لهولها الولدان. دخل إلى دهلي وأحرق أسواقها وهدم ديارها، وبقيت دهلي بعد هجوم تيمور لنج عليها 150 عاما مدينة تركها أثرا بعد عين. أسر في دهلي 100,000 رجل وأخذهم إلى معسكراته، وكان يطعمهم ويسقيهم. ولما رأى أن إطعامهم وسقايتهم يعني عبئا عليه، فقتل 100,000 هندي في ليلة واحدة. كانت الأرض تسيل بالدماء، وكان يقطع هذه الرؤوس ويطلب من كل فارس أن يقطع رؤوس من قتلهم، وكان يكومهم فوق بعضهم هكذا ويبني منهم أبراجا. ثم بدأ هذه الشهوة في القتل والتدمير والإبادة. نكتفي الآن بذكر بعض فظائعه. كان أن حاصر مدينة سبزوار في بلاد فارس، حاصرها مدة، وأهلها استعصوا عليه ورفضوا أن ينقادوا له، فدخل إليها. ولما دخل إليها يعني هدم أسواقها ودورها ومدنها، وجمع سكانها وقتل منهم 90,000 90,000 في ليلة واحدة. وطلب من أهل كل رجل قتل أن يقطعوا رأسه، وكان يأتي بهذه الرؤوس وكان يضعها ويبني منها برجا ومنارة، ويضع عليها الملاط والطين، ويعني كأنه يبني، كأنه يستخدم رؤوس البشر، كان يستخدمها كأنها يعني بلوك للبناء والطوب، فكان يجمعها هكذا فوق بعضها ويترك الوجوه للخارج، فكنت ترى برجا طويلا من الوجوه. وكان يستخدم بقية الرؤوس ويضعها درجا، يعني يصبها كدرج حتى يوقد القناديل على رؤوس هذه البروج. وترك هذه المدينة، مدينة سبزوار، تركها عبرة لأهالي بقية المدن. وهكذا توجه إلى أصفهان، وفي أصفهان يعني خاف الأهالي جدا منه واستعصوا عليه وأغلقوا أبواب المدينة، ولكنه استطاع أن يدخل. فقام بعض شيوخ المدينة لكي يستعطف قلب تيمور لنج أن صف أطفال المدينة على مقدمة الطريق يلوحون له بالورود، فأمر خيوله أن تدوس هؤلاء الأطفال، فداستهم حوافر الخيل، وقطع رؤوس الرجال أيضا، ولم يترك فيها شيخا ولا طفلا ولا امرأة، وبنى فيها من هذه الرؤوس 24 منارة. كان كلما تقدم مدينة ازداد شغفه بالإجرام والحرق والتدمير والقتل، وهكذا حتى توجه حتى راسل ملك مصر، ملك المماليك السلطان برقوق، وطلب منه أن يذعن له وأن يسلمه ما تحت يديه. ولكن السلطان برقوق يعني أرسل له رسالة شديدة اللهجة بأنه لن يستسلم له، وأنه سيواجهه بالقوة. وهكذا توجه تيمور لنج بعد ذلك إلى بلاد الشام. كان المماليك والعثمانيون قد اجتمعوا قرب حلب، ولكنه قاتلهم وهزمهم ودخل مدينة حلب. مدينة حلب إحدى أهم المدن التي يعني عانت من ظلم تيمور لنج ما عانت. أحرق حلب وأحرق أسواقها وأحرق مساجدها وأحرق دورها، ثم غادرها وتوجه إلى حما، فدخلها ودمرها وقتل فيها خلقا كثيرا وأحرق المدينة كلها. وهكذا حتى توجه إلى دمشق. ولما دخل دمشق يعني خاف قليلا أن يحرق دمشق وأن يدمرها، لأنها كانت من حواضر المماليك، ولكنه استطاع أن يدخلها، وأهلها يعني ركنوا إليه. فدخل إلى حي الميدان، وهناك نزل في القصر الأبلق في الميدان، وكان قصرا عظيما، وأقام فيه ليلتين، ثم بعد ليلتين أحرقه ودمره وانتقل إلى دار أخرى. ولما حضرت صلاة الجمعة توجه تيمور لنج إلى مسجد بني أمية. تيمور لنج كان يدعي أنه من نسل علي بن أبي طالب، مع أنه من نسل جنكيز خان.
ولذلك دخل إلى جامع بني أمية وصلى وراء الإمام الذي يعني يخطب هناك، وكان إماما حنفيا، وجعل إمامه كان تيمور لنك أيضا يصطحب معه خطيبا كان اسمه عبد الجبار، وكان فقيها حنفيا، وكان يطلب منه أن يعني يناقش مفتي دمشق وعلمائها، وكان يناقشهم ويرد عليهم ويستدل بآثار من التاريخ الإسلامي، ويناقشهم في الفتنة بين الصحابة وقصة سيدنا علي ومعاوية. ويعني كان مثقفا، لكنه كان يعني مفتونا بالإجرام. وبعد دمشق توجه إلى بعلبكة فدمرها وأحرقها ورجع إلى حماة ثم إلى حلب، ثم أحرق حلب مرة أخرى ووجد فيها جدرانا قائمة فأبادها ودمرها. وهكذا يعني كان مجرما جدا، ولم تنج منه قرية ولا مدينة في بلاد الشام إلا حمص، يعني لم يمر عليها. ثم توجه إلى بغداد، وكانت بغداد قد عارضته كثيرا، وحاصر المدينة 40 يوما ثم اقتحمها. ويقال أنه بنى في بغداد 120 كومة من الرؤوس، أحرق بغداد ورمى الجثث في دجلة، ويعني أشاع القتل في المدينة. ثم توجه إلى البصرة فدمرها وأحرقها وقتل أهلها وأجرم فيها إجراما شديدا. وهكذا يعني حتى العالم الإسلامي كله ضج من هذا المجرم الخطير الذي قتل أضعاف ما قتل هولاكو وجنكيز خان. كان مجرما، يعني مجرما حتى أنني ما ذكرت قصة هذا الرجل أو تحدثت فيها إلا أصابني فعلا صداع شديد عن يعني عن بطشه وإجرامه. كان يحب منظر الدماء، يقتل المئات الآلاف بدون أي شفقة أو رحمة، رغم أنه كان يدعي الإسلام وأنه يأتي لنشر الإسلام. حقيقة يعني هو كان عنده نظرة يقول أن الله سبحانه وتعالى هو الذي أرسله إلى الأرض، وكان يرى أن يعني في الوقت الذي كان يدمر فيه حواضر المسلمين في الشرق كانت سمرقند وخوارزم وبخارى كان يعمرهم وكان يبنيهم بطريقة مغولية. كان يريد أن يبيد هذه المدن ويعيد تشكيل الشرق وفق هواه وفق رؤيته. يعني جنكيز خان كان هدفه التدمير والإبادة فقط، كان يحرقون ويمشون. المغول والتتار السابقين كانوا يحرقون ويمشون. تيمور لنك كان يدعي أنه يحرق لكي يبني ويؤسس من جديد، لكن الله سبحانه وتعالى طبعا لم يهمله، ولكن بعد أن عاش 70 عاما فكان يدمر هذه المدن، ويعني يمني نفسه أنه سيعود إليها ليبنيها بطراز مغولي بهذه الطريقة. يعني كان يعامل الناس والبشر والحجر كأنها يعني أشياء مادية لا تحس لا روح فيها، لا مجال فيها، ليس فقط للإسلام، يعني المسلم لا يفعل هذا ولا حتى غير المسلمين فعلوا هذا. حتى كان يطمع في ملك آل عثمان، كان يريد أن يقضي على دولة العثمانيين تماما. وهكذا توجه إلى تركيا وإلى الأناضول، وتوجه إلى أنقرة، ودارت هناك معركة أنقرة الشهيرة بعدما استجر جيش بايزيد، استجره مسيرة 8 أيام حتى أنهك الجيش. وكان تيمور لنك قد سبقهم إلى الآبار فردمها وسممها، وكان يقتل جيوش العثمانيين بالسم وبالعطش، وكان يراسل الملوك الأتراك المغول الذين في جيش بايزيد، وكان فعلا يستطيع أن يعني يخوفهم، لأن سطوته وسمعته وإجرامه كان قد يعني وصل قبله ويسبقه في كل العالم، فينسحب الكثير. وهكذا دارت موقعة أنقرة، ودارت فيها الدوائر على سلطان بايزيد الساعقة، واستطاع تيمور لنك اللعين أن يأسره ويسوقه معه إلى سمرقند. وتوفي بايزيد في الأسر هما وغما بعد 3 أشهر من أسره. والعالم الإسلامي المسلمون كلهم ضجوا على تيمور لنك، ولم يعد تيمور لنك هذا الذي يعني شغل الدنيا يعني واستطاع أن يصل إلى موسكو، وأن يصل إلى غروزني، وأن يصل إلى جورجيا، وأن يصل إلى دهلي، وأن يصل في الجنوب إلى دمشق وبغداد. لم يستطع أن يبرر إجرامه هذا عندما بلغ 70 من عمره، وخاصة بعد أن قتل بايزيد الصاعقة في الأسر. فقرر في هذا الوقت أن يذهب ويغزو النصارى في الصين وفي كاشغر. ولما جهز حملته لغزو النصارى لم يكن الله سبحانه وتعالى يريد لهذا الرجل أن يأتي يوم القيامة وفي يده حجة بأنه قاتل يوما ما غير المسلمين، فكل من قاتلهم كانوا من المسلمين. لما توجه إلى كاشغر كان الجو لم يكن باردا، لكنه أحس ببرد شديد في جسمه، وصار يعني يمسك كبده ويمسك خصره، وكان يتقيأ دما، وصار يهلوس حتى يعني تفرق الجند عنه، وحرسه لم يسمحوا لأحد أن يقترب منه، حتى أنه كان يخور خوار البقرة. وفي الأخير طلب من أطبائه أن يقطروا له الخمر، وأن يقطروا له بعض المسكرات التي تهدئ ألمه. فلما شربها
تلف كبده وذاب كبده، وهكذا مات في طريقه، وهكذا كان مصرع هذا السلطان أو هذا الملك اللعين، الملك الأعرج الذي دمر العالم الإسلامي أكثر مما دمره هولاكو، وكان يدعي الإسلام، وكان مرة يدعي أنه متشيع، وتارة يدعي على أنه على مذهب أهل السنة، وهو لم يكن كذلك أبدا. ويرى علماء المسلمين أنه لم يكن على مذهب الإسلام أصلا، وأنه كان يعمل بشريعة جنكيز خان. فلذلك يعني خلص الله سبحانه وتعالى هذا العالم من هذا الرجل عبر السم الذي صنعه هو بنفسه لكي يكون فيه شفاؤه، فكان فيه هلاكه، وكان هكذا مصرعه، وتمزقت دولته من بعده بين أولاده، واقتتلوا اقتتالا عظيما 4 أجيال تقريبا، حتى ظهر هذا الفارس الذي تحدثنا عنه في المقطع الماضي، ظهير الدين بابر، ووحد دولة المغول، وحرر الهند، وسيطرت على مساحات شاسعة، وحكمت الهند ل3 قرون، إلى أن خلع البريطانيون بهادر شاه آخر ملك مغولي في الهند. وإلى أن نلتقي في مقطع آخر نتحدث فيه عن مصارع الملوك. أستودعكم الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد يعلم الله ما قلدت سيرته